كان طارق ولدا له طبيعة فضولية ومولعا بقراءة قصص المغامرات، وكان يعيش مع جده. وذات ليلة تسلل خلسة إلى غرفة الخزانة، حيث احتفظ جده بتحفه التي لا تقدر بثمن. كان طارق يعرف أن جده لا يحب أن يلمس أي شخص مجموعة مقتنياته النادرة. دخل طارق الغرفة واعتلى أحد المقاعد، وتناول الصندوق الذي يضع فيه جده العديد من ساعات اليد التي جمعها من بلاد مختلفة سافر إليها. وبينما كان ينزل اصطدم مرفقه بالمقعد، فانزلق الصندوق من بين يديه وسقط على الأرض، فتناثرت كل الساعات على الأرض. وما أدهش طارقا وصدمه أنه وجد زجاج الساعة المفضلة لدى جده قد انكسر. أصيب طارق بالخوف من أن يعرف جده بأمر الزجاج المكسور، وأخذ يلتقط شظايا الزجاج. فكر طارق قائلا: كيف سأخبر جدي أن ساعته المفضلة لديه قد انكسرت؟ سيغضب مني، وإذا لم أخبره فلن يعلم بالأمر. أصيب طارق بالقلق، وأخذ قلبه يدق بسرعة. وضع الساعة المكسورة في الصندوق، ووضع الصندوق على الرف من جديد، وبعد ذلك ذهب لينام. راح يتقلب في الفراش من جانب إلى آخر، ولم يغمض له جفن طوال تلك الليلة بأكملها. في الصباح التالي استيقظ طارق مبكرا، واستجمع شجاعته لكي يذهب للاعتراف بخطئه لجده. وعندما بلغ غرفة نوم جده أخبره بكل شيء، وأخذ جده يفكر ويتأمل، ولم يقل شيئا لطارق، واتجه نحو غرفة الخزانة. لبث طارق واقفا مكانه محني الرأس، وبعد أن عاد جده من غرفة الخزانة قال لطارق: لقد شعرت بغضب وتوتر شديدين عندما أخبرتني أنك كسرت ساعتي الثمينة. لقد أهدت جدتك لي هذه الساعة في أول أيام زواجنا، ولكن لا داعي للقلق، فلقد انكسر الزجاج فقط، وسوف أقوم بتغييره. شعر طارق بالارتياح، وبعد مضي بعض الوقت ذهب جده إلى المطبخ وأحضر قدحا من الحليب وقدمه لطارق، وقال له: كانت شجاعة منك أن تخبرني بشأن الساعة المكسورة. كنت تعلم أنني قد أوبخك على هذا، أليس كذلك؟ قال طارق: كنت خائفا في البداية، لكنني لم أجرؤ على الكذب عليك. الحق أنني كان علي ألا ألمس أشياءك دون إذنك. فقال جده: عندما كنت في نفس عمرك كسرت آنية زهر ثمينة خاصة بأمي، فأصبت بالخوف من ارتكاب هذا الخطأ، لكنني ذهبت واعترفت به. قالت إنها كانت تعرف بالأمر فعلا. وعند سماعه هذا الكلام ضحك طارق من كل قلبه. الحكمة من هذه القصة: من الشجاعة الاعتراف بخطئك، وربما تخشى التوبيخ، لكن الاعتراف يجعلك أقوى.